السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى الف خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم دار الكرم. اليوم ان شاء الله كيف ما عودتكم دائما الوصفات الاقتصاديه لذيذه وزوينه وكتحضر بسرعه كبيره. اذا هنا ان شاء الله غنحضر معكم حريشه ما كتحتاجش للفرن، غادي نوجدوها غير في المقلاة في اخر لحظه، يعني غير في الوقت اللي غادي نحضروا فيه الفطور ولا الكوتي. هكذا وحنا دايرين المحدنه الاتاي ولا قهوه، فكتوجد بسرعه كبيره وكتجي لذيذه بزاف وزوينه. اذا المكونات ديالها هما هادو كيف كتشوفوا معايا، ساهلين واقتصاديين. غادي نحتاجو فقط جوج كؤوس ديال السميده رقيقه، السميده اللي كنديروا دائما في الحرشه. هنا عندي تقريبا، ماشي تقريبا بالتاكيد، هنا جوج كؤوس عندي 250 غرام رابعه ديال السميده. عندي بيضه وحده، وعندي كاس كيف كتشوفوا كاس ونصف ديال الحليب، انا غادي نكمل النصف الاخر. وعندي 4 كاس ديال الزيت مع معلقه كبيره ممتلئه بالزبده. اذا غادي ناخذوا البيضه، غادي نخلطوها بحال هكذا، كنخلطوا بدون ما نحتاجوا الخلاط الكهربائي ولا الطراب، يعني غير باي شيء، ممكن تخلطوا غير بفرشيط ولا هكذا بالطراب اليدوي. غادي نحتاج واحد المعلقه كبيره حتى لجوج ديال السكر سنيده. اذا انا من بعد غادي ندهنها بالعسل، غادي ندهنها بالعسل، يعني ما غاديش ندير السكر كتير. الا غادي تاكلوها هكذا ناشفه ديروا حتى 2 معالق ديال السكر سنيده، دائما بين 1 و2 على حسب نسبه الحلاوه اللي كتبغيو. اذا درت غير ملعقه كبيره ممتلئه بالسكر سنيده. درت داك 4 كاس ديال الزيت، هنايا الكاس كندير كاس العنبه، قياس ديال كاس العنبه. 4 كاس ديال الزيت مع ملعقه كبيره ديال الزبده، درتها بدرجه حراره المطبخ، يعني كانت عندي غير هنا في الكوزينه. الا كانت عندكم في الثلاجه تقدروا تذوبوها. صافي كندير في نفس الوقت وانا كنخلط. غادي نضيف الحليب، كاس ونصف ديال الحليب. ودائما اي شيء ضفتو كنخلط. كنضيف ليهم السميده، واحد شويه المليحه، غير واحد قل من ربع ملعقه صغيره، يعني غير شويه كيف شفتوا معايا، تقريبا واحد ربع ملعقه صغيره ولا اقل ديال الملح. غادي يحتاجوا واحد الخماره وحده 7 ولا 8 غرام. صافي وغادي نضيفوا السميده ونخلطوا كلشي. اذا غنستمر في التخليط حتى كتنسجم ليا العناصر كلها مع بعضها، والقوام ديال الخليط كيبقى بهذا الشكل اللي كتشوفوا معايا. راكم عارفين ان السميده كتزيد تشرب، يعني واخا تبقى جاريه اكثر ما تخافوش عليها، واخا تكون عندكم السميده اللي ما كتشربش وتبقى سائله اكثر فما تخافوش عليها، فكتشرب بسرعه كبيره وكتجي متجانسه وزوينه ورائعه. هانتوما غتشوفوا معايا ما كتكسر ما كتهرس ما حتى شي حاجه، كيف ما درتوا ليها الا تبعتوا الخطوات والمقادير المضبوطه اللي عطيتكم. اذا كيف شفتوا رابعه السميده 250 غرام مع كاس ونص ديال الحليب، 4 كاس ديال الزيت، زيت النباتيه، مع ملعقه كبيره ممتلئه بالزبده. كيف قلت لكم اما تكون بحراره المطبخ ولا ذوبوها اللي بغيتو. صافي. والسكر عندكم ملعقه كبيره حتى 2 ملاعق على حسب نتوما وشحال كتبغيو ديال الحلاوه. وواحد شويه د المليحه، راس معلقه، غير شويه قل من ربع ملعقه صغيره. خماره وحده ديال الحلوى فقط. هذه هي كل المقادير. من بعد ما كنخلط كنحط حدايا واحد شويه، واحد 3-4 دقائق قبل ما وجدت المقيله ديالي. كناخذ مقله، من الافضل تكون مقله غير لاصقه باش ما تلقاوش معها مشكل في القليب. اذا هنا عندي مقله ما كتلصقش، فدهنتها بالزبده ورشيتها بشويه السميده، شويه السميده رقيقه. صافي وكنفرغ فيها الخليط ديالنا اللي خليته غير هكذا حدايا واحد 3 دقائق 4. كيشرب بين ما وجدت المقلاة، يعني ما كنخليوش يرتاح غير هاد الدقائق القليله في الوقت اللي كنوجد فيه المقلاة. صافي فكنهز المقلاة ديالي الان وكنحطها فوق النار، كنشعل عليها. النار تكون مهيله، تكون نار مهيله جدا، تكون شميعه. دائما في الفطائر ولا في الكيك ولا الحرشه ولا اي شيء درنا في المقلاة الاساسي باش ينجح لكم
هو ان النار تكون مهيله بزاف. علاش؟ لان الا جهدنا النار فكتحمر لينا مزيان ولكن كتبقى خضره من الداخل، يعني ما كطيبش. اما الا درنا بحال هكذا النار مهيله فكطيب على راحتها وما كتاخذش الوقت. اذا هنا كيف كتشوفوا معايا باش كنعرفها طابت كيبانوا لي الجناب كلهم محمرين، كطلع ليها هكذا من الجنب كتبان لك الجناب محمرين، فكناخذ واحد المعلقه ولا واحد سباتشيل بحال هكذا وكندوزو على الجناب باش كنتاكدوا ان ما لاصقاش صافي، وكنحركوا المقلاة عفوا، يعني كتوري ديك الحرشه كتحرك فيها. فكناخذوا واحد الصحن وكنقلبوها فيه على الجهه الاخرى وكنعاودوا نحطوها في المقلاة بالطريقه اللي شفتوا معايا. شوفوا معايا شحال تحمرات وكتجي زوينه ورائعه. اذا كتشهيو خاص تقدموها غير هكذا بلا تزيين فهي زوينه. اكيد ان شاء الله الا جربتوها بطريقتي فهي ناجحه 100% على ضمانتي، واكيد غتعجبكم وتولي معتمده عندكم. يعني فين ما توقفوا توجدوا الفطور ولا الكوتي ما غيبقاش داك الاشكال ديال ما كاينش الخبز ولا نعجن ولا، ها هي ساهله مهله، يعني ممكن توجدوها في اي وقت بغيتو. اذا في الاول كيف شفتوا راني غطيت عليها وخليتها طيب. ديروا عليها الغطا اللي بغيتو، الغطا راه كيسهل الطبخ ديالها. من بعد في المرحله الثانيه من بعد ما قلبتها فما كنحتاجوش الغطا، بسرعه كتوجد لينا. اذا في الاول كتغطيو عليها واحد شويه، ومن الافضل يكون غطا ديال الزاج باش كتبقى تبان لكم في الجناب واش راها طابت. تقريبا الوقت راه ما كتاخذش شي وقت طويل، تقريبا واحد 10 دقائق حتى 12 دقيقه، فكتكون واجده على الجهه الاولى وكتقلبوها على الجهه الاخرى بلا غطا بلا حتى شي حاجه. كتخليو دائما النار شميعه قليله صافي حتى كتبقاو تطلعوا عليها هكذا باش ما تحرقش لكم. ومن بعد كتحطوها هكذا في صحن التقديم وكتقدموها بالصحه والراحه. هانتوما غتشوفوا معايا نحلها لكم من الداخل، فكتجي بهذا الشكل رائعه وزوينه بزاف، هشيشه ورطبه كتذوب في الفم. اذا بديك السميده زوينه حرشه فنه يعني، وكتوجد في اقصر وقت. هانتوما كيف كتشوفوا معايا محمره وهشيشه. شفتوا الشكل ديالها هكذا كتجي. اذا فانا اختاريت انني نقدمها مرفوقه بالعسل، يعني داكشي اللي عندي في الدار كنحضر نحطها به، يعني ما كاينش اشكال. اللي عندك ممكن تقدمها به. كونفيتير عسل هكذا ناشفه، يعني حتى هي كتجي زوينه مع كويس داتاي. اذا هنا فغادي ندهنها بواحد شويه د العسل وترشوها باللي عندكم، راه كتجي زوينه سواء بجوز الهند ولا يعني الكوك ولا باللوز بالكاوكاو اي شيء عندكم. اذا فهنا عندي واحد شويه ديال الكاوكاو ايفيلي بقى لي من وصفه سابقه كنت يلا حطيتها معكم، فشويه ديال الكاوكاو ايفيلي محمر غير واحد شويه، ها هو درتوه فوق العسل وجات بهذا الشكل هكذا. فكتجي حلوه ومنسمه وبمذاق رائع ما تشبعوش منها، مع ان المكونات بسيطه كيف شفتوا معايا، وطريقه التحضير ولا اروع كتوجد معكم في اخر لحظه، يعني وانتم كتوجدوا هكذا شي مشروب الكوتي ولا الفطور. اذا قسمتها قدمتها بحال هكذا طريفات فجات رائعه. اللي ذاقها عندكم يحماق عليها. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم طريقتي في تحضير هاد الحريشه بالحليب، وتجربوها في البيوت ديالكم وتنال اعجابكم. وما تنساوش كيف العاده دعموا القناه وتخليوا لي الاعجاب ديالكم وتشاركوا الا كنتم ما مشاركينش، وكذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده باذن الله. خليتكم في امان الله وشكرا جزيلا على حسن المتابعه. السلام عليكم.